أزول ذم قرآن أفكر أقولني هدرنا الهدرة يجي السجينية أقلع الكنز ماي 2021 أول يوم زوار ونسجين غادي يروح ديريكت الويدي يتوحب سنق البطل الويدا ديني نواله وين تخممن وين يدهن الغشنسن إثمورتنسن قارنتن الحبس سوينتن كثنتن قارنتن الحبس الساقيني ذا شادس كدب حسن ان فالونسيان هيستوريان الكتب وين دي يحكونا فين يعدان يرنا ويغري ورا إيه وقيلا الديني غد هدور أطاسي معجبنا راه الساقي أطاسي راه دي زعفن في الليل ولكن أين يخمغ كنو فيه ساغ الحق وقيلا ذا شارع ديني هكا ما بغى ما يتحسم الظرم ذا شارع ديني الهدور موسدي غارك زين كي كان راني دينين زين تخممغ أفش تقبيليت أف القبايل وقيلا ذاكي كان يقلق هي الساقي غدا هضرغ في لي سيستم في الحوايج مكيس نقارن القبايليت ان سيستم يعني مكي يون راه يحكم مكي يحكمن الحكومات اللي نقدونيت الساقي غدا حكوغ في السيستم ديكتاتور في السيستم ديمقراطيك في السيستم تينوقراطيك مي نكرغوري لي ديكتاتور اسميت قود غازاكي غا تمور ثاكينيا عند تعيش هكاك تمور فرنسا وسيغ دسكواس محسوب 55 محسوب نوفمبر 55 64 يدوسي غازاكينيا زكيمير قلي ذاك عريضة وفي ذاكي قلوروبا كينيا اسبانيون سوا لا ديكتاتور البرتغال سوا لا ديكتاتور الامريك لاتين اوكتي موراينا الامريك لاتين الامريك دو سود الامريك دو سود اوك سوا لا ديكتاتور تنمي قال الشيلي البريزيل اوكتي موراينا دينا الجال الامريك دو سود سون ديكتاتور les pays de l'Est, la Tchécoslovaquie, la Bulgarie, la Roumanie, surtout les pays de l'Est, ils ont été sur c'est ce qu'on appelle la Pologne, ce qu'on appelle le pacte de Varsovie. Tout ça, c'est des pays, un régime totalitaire à quitte. Et c'est là un casse bien, qui تخمم غاكا دايما يمرا تهدرك لي فيديو شحال يجيني تورا 5 سنين يجي دهدرا قررت بلي لا ديمقراسي نيختي ديال كان بلي لا ديمقراسي نيختي دا شحال سكلت ماشي الحاج زايدن الحاج يوعن مليح ولكن تورا قلا غنتسدوك 27 شهر 27 شهر قميد اللي نتشطوح ولان اللي نتشطوح مزوغن ايديس يسرح الشطوح يا الجماعة قدر 116 نغ 117 الجماعات يتفغني الزايريين هاري برزان سرخادة سنسن سيمغارن سرخادة كلش تفغن تعقيضن بلي غادي يدي الحق إيو قد يوض ويجي غير فناك الحبس 60 سنة عدك 60 سنة 59 سنة الحبس الحبس بركان ماشي اللي الديكتاتور تاعي تاعي نسعى كاك 69 سنة اتونسيون ماشي الديكتاتور تاعي قرناس تاعي أين les mercenaires sauvages les voyons sauvages c'est les voyons
زي شو تواغيث خدمنا الراون سنت ورا لهوايو ياكي تمورتو غادا كل هوايو كي قاعد يخدمن ان سامبل المشهد الاميريين لي سكرتير كيخدمن كلاميريات كصغيوانين لي كونسيي مينيسيبال كلمير لي كونسيي مينيسيبال المير البريفي الوالي المينيستر البريزيدان العسكري ذا بوليسي ذا جدرمي اوك وغادن لي ميرسونير وغادا كل ويوم ترى ماشي الحاجة سادن ترى خاص قارة كاكي نباتو الورا هذا الشيخ مغاتي دينيغ الحاجة لي زوم يرقزن ذا الخادات عيدين ديمقراط سيوف نكون ديجا نقار تمورت القبايل اما كان ساعة شط وحدة كين فهمان نيفو تسرتيث غلفن تيموراني نارنين تيموراني نارنين تقارغ دايما كي غوري تمورت تشاوي تمصافي تترقيت تعرف تنقوري تيموران ارنويس تمورت القبايل تورا قربعاني نيكسنت تمورت القبايل تس خمسة تمورت القبايل يكزازن شطوح يقمقور يكسنن يكسعان شطوح تموسني ولكن باللي غنخدم السيستم ديمقراطيك يعرى وقلوس نسميرا ونسميرا تورا نكون تمورت القبايل كان تورا الدمضان ديمقراط تفض ستا ريبوبليكان ان ديمقراط ستا ليبراليست يزرع ذا شو المعنى الليبراليسم ذا شو المعنى السيستم السوسيال ان سوسيال ديمقراط كي اللي راك كاع سوي ان سوسياليست ديمقراط نكروالي سوي سور سوي ان ديمقراط. C'est pour ça que je parle comme ça, c'est pas facile d'être un démocrate. Donc, نكسبي ربي كسبي يحتاجيني بلي إذا قام فرصتك شطوح تولي قد اللي نتكولن قد 16 février 2019 شغلو ميران كانت تفرند عباد يا الجمعة يا الثلاثاء يا الحد لا دياسبورا اما قلا كندا اما قلا امريك اما قلا اوروب تفغندر برا تعقل الحاجة العالم مليح مليح إيجونا منا بلي ونتعطي دار سموت هاكي القبايل إلا قنعاونت مليح مليح لماك إلا قنعاونت درابو ياكي النار لماك تنعاونت لماك بلي غني ديما غاتسيدي تموت القبايل إيمانيس ولكن بلا دينير تموت القبايل بلي غتحكم السيستم ديمقراطيك هو قيدا خطير. الوغ دا الشيء إلا قنكسبي حتى كاع إلا غنساو ان سيستم ديكتاتور انتيليجون تحسيد مليح مليح ديكتاتور انتيليجون ونضحكو غا في يوس لا ديكتاتور راه ما انتيليجونت اسميدو صغار تمورت غينيا وفيرد تمورت اسبانيون سو لا ديكتاتور وين ميقان جينيرال فرانكو من مي خدم لا ديكتاتور جينيرال فرانكو en 1936 يعاونيت ميم هتلر ادولف هتلر يعاونيت موسوليني الفاشيست ايطاليان وين يخمنا بارتي النازيسم الالمان ادولف هتلر ايزون سوتني جينيرال فرانكو يخدم ان ديكتاتور انتيليجونت قد 36 المي 74 40 سنة إلا يولي الوقت لي زاني 70 لي زاني 60 ولاش تامورس ما دي حضر لي فاكونس ونتروح راه لإسبان تعدون لي فاكونس نسن يبنى تامورس هكني داق يصغر البابل ينس كسوي حتني لعبة تروحونا أوك الدنيا تربت تروح على اسبانيون لعبة ذاك وحكون دا في بردان سن في البنية نسان لي زوتي نسان لي بلاج نسان دايا يصغر الغشي ينس مليح مليح تيني ميقارن
ان ديكتاتور انتيليجونس ولا حريك من كي خدمة داك الوزينات فرنسا اللي قاعد لان اوبوزون لي زوبوزون فرانكو لي زوفري يخدموا يتسن يتسمى سي دوبوزون إذا شو يناسن أسمر مثق وغسد على مونارشي نون أخمم لوروا أتخدمم لا ديمقراطية خاطر اسمي يخمم بوشي يخمم الجيران سيفيل ينوغ لي ريبوبليكان أكين 36 لي ريبوبليكان سي ان ريبوبليك الو يمكن إلا كان الحاجة ديالو زمير غير تسكيد هكا شو سلا لا غير سيفيل 1936 en Espagne جينيرال فرانكو ياكي يقدمن العسكر المية يسرسد هنا يتموت اسبانيول يخدم لا ديكتاتور بوندو 40 سنة 40 سنة سمي قموت ان 74 اسبانيول ومبان يصغر مليح الغشينس يبنات مليح الغشينس يوم بعد اسبانيول تورا انويك ساعة لا ديمقراطية خير اسبانيول حتى فريمون عن ديمقراطية وفيغ لا بورتيغال اوسي تمورتاكي النور عندها تعيش هكا وتشور لي بورتيغي الولين ديك تمورتا سانك ديكتاتور الا يون ميم بدا كل نسي الحسين يتحمل قرناس ماريون سواريس يموت وراه تيرحم ربي ستان اوبوزا بورتيغال اسمي يغزل لا ديكتاتور لا بورتيغال يكشم تمورتيس يوغل كرا تسويح ذاك البريزيدان لا بورتيغال قرناس ماريون سواريس ميوسانن مليح مليح انت سي الحسين يتحمد خاطر انت ستان سوسياليست هي بلي غادي يزمغ توراه اذا قا حد كثورة بلاد نختار تموت القبايل حد راه يخدمن لا ديكتاتور انتيليجونس وموا بوند 20 سنة 30 سنة بلي غادي يحكم في الحق بالذي الصغار الغش القبايل الراو القبايل اني الصغار هادشي فنو هادشي سيزدي اكنيلاق اما راه يزرع الغشينس لي زونيفرسيتينس خاطر يداق الجزائر يعاود ناكل قرايه هذيك كسر قرايه ياكي الصغار ياكا 59 سنه ياكي اتيكس اتيحبس راه يبدا الصغار تقبايلي ناضي الصغار تا الالمان تناغ لونجلي ناغ اسبانيول تناغ البورتيغي هادي عاود كرا اللغه نيضنينا ديالين مليح اللين القبايلي لا يوث غنيو نكونيس القبايل نسعى الزهر على سرعة إذا قاديني نسعى الزهر مليح مليح أشغر يلا لا نسيني يسماون تورا قدا نقوضا الدنيت سيني يسماون كيني وليش ويك تواكر هنك الدنيت قلان دار ماذا الماد أمريكا الماد كندا الماد الدنيت كامل سيني يسماون كي تواكر هن يسم عرب يسم جنسلم انسلم عرب وغالت المندة تحسست وتساناكي ولاش تموت يتوحملن سين يسمونا قدا درت كان ينسلم نغ عرب الكسرة القوم نيانون لا رزكس محسوبة دي سوس في الزكس ولا دي سوس في القاعة نكون يسرق بين نسعى الزهر ونسكي ورق سين ووناكيا واللي غير عرب واللي غير كني يسلم دونك وبغي غير غادي يرخص يسميو نسعى يفكي يقدر ربي يسمونا مصندر خلي واش غنطاق يسم ونسواراتي بصلت كسيني يسمونا ونسواراتي بصلت خنفرسيني قدني باللي لعنا من غيمانيس الهضره من غيمانيس ما إذا قنعاون تويقيا يقول لنا كتمور القبائل سان الجوامع إما سيحين نعاونت وذنيضنينا ذا سنيني أولو ونسعر القيمة واش غتصاوضي واش غتقوم ضوال وأول ونسعر القيمة إوميت ذي الكتب هي ذغان كيحسب يا ربي إلا قد نفتح لي ديريجي كي بارتين تسارتيت تموت القبايل
غادي يخدم ان سوتنيتان فوتيتك ولاش ناقص نغرت ولاش الفوتاك اصلا غرت هي تخمض ان ديكتاتور قبلت ان بارتي اونيك عقد زيس مي ماشي دي بارتي بوليتيك ودي الا ك 59 سنه سي دي ميرسونير سي دي فوايو مي نكونيش القبايل تورا غناوي تركز بلي غاسنيني نخدمت ولاش كان خدمت ان ديكتاتور ولاش سانديكا ولاش اسوسياسيون ولاش بارتينير ولاش هي يونو بارتايديت مي نصفر تركز اسنينا شرف الناس ما تزيد الحق الصغار تراون غكني لقد نويت اللغه نظين انفنوت إزورارنا غنفنو تيبرتنا انفنو تيخامنا انو غرسن من دي البحر غادي يزيد 20 سنه 30 سنه 40 سنه كذا سون يوم بعد إما راه غرانا نسكرتن جينيراسيون يغرانا القرايه تفات أدخل من لا ديمقراطية غيمير ميسورة إذا قدني الصح من كوني نختي مي كوماسي على فيديو نختي زعما حاشا تمور القبايل ديك الساعة شطوح لافونس تسرتيت مي ونسعر ميم با 10% ونسعر 10% لي ديمقراط مي مسيطرة 10% لي ديمقراط يمكن بغيت نخدمت لا ديمقراطية إذا كان تحسن شي طروح ميم اللي فيديو ياكي كان يويدي يخدمنا كان لي لايف اللي فيديو ناغ اللي تلفزيون ناغ اللي هضر ناغ ميم عقليه سن تحس وزمير راه تخمض السيستم ديمقراطيك السيستم ديمقراطيك الحاجة يوعر مليح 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 صغار إذا غرقاز ونتصفغ إذا عقليت مليح مليح هادي عقل غشينس أكن يلاق هذا سني بغو غين يدهان وسني قبل راه حداد يروحنا ديني هكا يولنا التلفزيون أري دخلنا إلا يون وركاز وين يخدم لا ديكتاتور وين الحاجة ناضين إيمانيس لا ديكتاتور متينا وسدا قرا وين كوماسينا كنا بارتينيس يانا سمي فوتين فلاس الغاشي فوتين فلاس ديمقراطيكمون en 1933 يقبض البوفوار بار الفوت ديريكت الفوت فوتين فلاس اكل لي زالمون ابا 33 غالمين 1939 يخدم بارتي زينو فاروق كسموها الجهاد وين قال للنازي سماه وين يبغى يطفي الدنيا كامل اللي عجبو خريج سا يعني هذا يبغى يطفي الدنيا كامل سينا لا ديكتاتور ميشونت الور جريت لير موسوليني أكتسينا لا روسي ترى لا روسي السيستم روس أوريلي لا ديكتاتور تم قرنت أوريلي لا ديمقراسي أم الهند يمي قال لا ديمقراسي ديموند تيشكرا خدم الفوت بلي غادا فن أتصفغ لا ريزولتا كي الفوت إلا قاسن شهرين 3 شهور بلي هذا فن بلي غتفكن لا ريزولتا الفوت 3 شهور لا شهرين بلي تفكن لا ريزولتا بون تمور تم قران تسعنا مليار كيك شوز الغشي 1 مليار لفيس قال لا بلو كرون ديمقراسي دي موند ماشي لا ديمقراسي العالية أبقي دير الغشي 1 مليار 300 مليون à 400 millions la plus grande dictature du monde c'est la Chine 1 million 411 millions il n'y a pas longtemps دروسي قميص 1 مليار 411 millions الغشي la plus grande dictature mais la plus grande capitaliste libérale التنتورس الحق لا الشيناكي زنتاتي قاعدة نيك لاميريك لا ريشاس القوة كلش زرمتورا بلي هي لا بلو كرون ديمقراسي دي موند وخاطر ولاش كالباس كانسان لا بلو بوفر دي موند لو بلو كرون ديكتاتور دي موند لا الشينا تنتورا زنتان أن ريشاس bientôt dépasser l'Amérique, dépasse la Russie.
تمور تمشتي توحتا كويا تمور تمشتي توحتا كويا ان ديموكراسي إلا فريمون ان فيغيتابل ديموكراسي الصغري وراويسان دا يبغو يدير إذا قد يخدم تمورتيس إلا قلا بولندا قلا شينا قلا أمريكا نا كندا نا قلا أوروب تشجعني صوردين فنون تمورسنسا داك الموين أوريان تمورسنسا تواسير كيليوس سمورا قسماوني دني غاكن تواكرهن قدو النيت تواكرهن قدو النيت اسم عرب اسمين سلم تمورسنسا دوراسن أما يوسو زميرا تنتقدر وسيا غتان وسنتجشما انت مرتمش توثتنا كان وقيل ساعة 8 مليون 10 مليون دابيتان المقال لإسرائيل لي جويف أنا واش نزمر دون تمشطوح نيجي إزمة الحال 10 مليونير إزمة الحدث قبل لاشيناكي ومليار 400 مليون الزرام القراية ذاش تخدم الديانة العالية ذاش تخدم الديانة العالية ذاش تخدم والقراية العالية ذاش يخدم إيه نكون يسر القبايل إذا غادي نفوضك يوفامتكي إذا غنصغر تقبايلي النار يزمل الحدث غداوي بلي غنساوي القيمة غزكا أما ذيكا الكواغ النار ليدونتيتي النار لي باسبور النار إزورار النار إبردان النار البحر النار الخدث النار غرش النار تسعون القيمة تمقران نامولا شاكا كاين لا كاكيا الكثرة ديالنا غواسينا كاينين كيا ذا قبيلي ذا مازير ذا الزيري عم كتصاوت إذا تايا يسمعون نغ 10 كاكي زمر ذا ديني ذا قليل دابد ندونيت دابد ندونيت دابد البحور دابد يجنوان دابد يجني دابد البحور دابد ندونيت كامل مثال ولكن نسدو غا الهدراك نسدو غا لجدوديك جديك نسدو غال إيه إذا غنفس الغاز نغتم طوت ملي غنحقن بلي غادي يحكم ولا شوارع يحرك أنا كان غاكا 30 سنة 40 سنة هذه الصغرى كون راوي ساكنين عقلي عاود غاز مرتين 3 هذه الصغرى راويس هادي اللي مليحة القومينس الغشينس اسما راه يمث هاد خدمن الدولة الحق خاطر هذا سنين السكين امكا راه خدمن البيروات اسني السكين الغشينس امكو تسوينا راه تيجوا عالة قل قومنسان قل غشينسان نكون إذا شي قرانا كل غشان نغطورا إلانا كبيرو غمشطوح كان كتغيوان تمشطوح تنكونسي مينيسيبال سكرتير مشطوح كان كيخدم لنا لاميري تروح تخمر الكارت إذا قص برك دخل الباسبور دخل كارت إيدونتيتي تبين اللي يون زمان تشفى مازتور هذا شو يكس ومخلوق لي داخل سورديين شحال تيكلت زي الأيروبورات ناقل البيروات تروح تخمر كان الحاجة بوليس ناجا درمينال سكرتير كاين ما صايغ الفوتو نعب قدر في كيد الفوتو نعب قدر ضرب ذا شي الفوتو نعب قدر ذا شوت اسمي خدمنا كل وينا قال كواغ قصور ديني ننسن اديني غسمس كامل الاميرة بالقدر دوانيين لا جدرمين لاميرين لا بريفيكتور تروح خمس كوارات انما اود الفوتو نعم قدر سورة دا غنتسان الكونسير كيا تمثل تاقي الجوع كيا وكي الكونسير صافي 59 سنة ياكيا دا غنتسان ولاش وين راك دينين كيا الفيرما اللي تمقرون تخدمنا هاتي الوفاقية ميم لي كوميرسان إذا قصرنا شطوح لي كوميرسان ذا خدمان ودي شكون نتزكي دارك الميزان ونسنقص وكرنا كل ميزانات كسناس الميزانات وإذاك بلاك دينار نويد شطوح سوردين ماشي نخدمان هاك تزنزن الحاجة تغلي نتاع داخل صار نتي قشوانين وغدي كنت قشوانت الخرفي ونسواس وغادا بتلموت سدو غادو غاد غاداكي
وفيغ تيد قبريد حبسة وغطق شوانت الخريف المي تقول غير وخامي وزار فرنسا زيدي غير تقشوانت وفيغ النص تقشوانتني غنلقى فريون إيوا سرسنت كرا تبخسيسين ما تقول راسا خامي وفيغ وغدا النص تقشوانت ميم تيبخسيسين إلا نداو نوكوين تارا خدا صحفظا إلى 59 سنة صحفظنا سنيوت الخدمة وجيت وتخدم الدنيا اوك نادي دوك الدنيا ولا شواتك هي ترى إذا غنفتح ديك القزن نخطم الطوس راه روحنا تموت القبايل إلا غاشو دا نصورت باللي ونحبس ترى غير ما نرد تموت القبايلة يجري فاسنا كل القبايل انسبدت يون باللي راه يخدمن الحاجة ولاش وين راه يحركن هكا مما الخدمة إذا قد يحبس دي سوفور كاميون يا الصباح دا عديني كاميون في القهاويني اللي نكتمدينين زرعت نقو غزرم قران سيدي عايش قصر قبقيت في 10 الصباح القهاوي غنشتي شورنتي كان بلا دا بنديمينو ادي عدو كاميونار السادات غاشي كراكوني اللي 50 سنة دا سوداري ادارو كاميون روح تخمم روح تجمع الكوارت البالان اكيسيب اخدم ما في لي كوميرسان إذا بدا فنيون يزقد ناقص نقص الميزان السقف إمير الدمنا تولو كاميون أجيزيم البلاغ أكرا تخدم إذا قرقس حقي هذه سود ومن بعد وليش حركة كي نغاكا الخدمان ان ديكتاتور يخدم جينيرال فرانكو اكسبليون زريق باللي فرحة باللي ني غاساهيت قوس ما كوماسي تجرا ولاياكي 2019 قلت 16 فبراير 2019 ناسي الروحي مع غاية الصرا السيستم ديمقراطيك كمورتي وتقبيديت ولكن كي خمغ كتورا كي زريغ هكاكيا قريبة أقلق 27 شهر ياكي 27 شهر 117 وقيدة الجماعات نتفاغ نتعقيض نكي كان سيمانيو 5 سنين يا كدا دور قلا فيديو 5 سنين يا ذنك الهضرة ذا سكيل في قلا فيديو يتسمى نكي حسنا كي ولاش الحدث صغري غرام ولكن إذا قيونا دي سكات هادي زارة دي بكيتو ونزميرانا نخمس سيستم ديمقراطيك الوغ إذا خا نفت قحد ديمو كان أرقازي ساعان 30 سنة 35 سنة 40 سنة كدا عمري 30 سنة هادي 35 سنة هادي خمان ديكتاتور تموت القبايل 40 سنة ومن بعد هادشي سراح ومن بعد زمرت تخدم السيستم ديمقراطيك تموت يانا غتيدا في ويداك نيا الصغار كان 40 سنة ادفع لي زانجينيور لي سانتيفيك لي زيكريفان لي زانجينيور لا عادي غادي فوق كلش بيورا خاطر كي تحسيسو شحال يقلني اختي شحال يبردان تشكر لي جورناليست الجزائر لي زيكريفان التمور تاكيا الفيرما قيتهم قران تنغ القبايل لي زيكريفان السن ويدي هدرن قال لي راديو لي جورناليست لي زوم بوليتيك اي تسدرن دوزيام ريبوبليك ني غاساو ونزمير يمو ما كونثري وارا داشي المعنى لا ريبوبليك ام كي تبغي تخدمض ان ديمقراطي سرغاشاميكي زغا وفيغ قلي تيكل تمزورو دو درغ سالوف تاكيا نكر خواري إذا قا حاشا سيستم ديكتاتور مي قارا انتيليجونت مي تاكي غي ساعة كاك 59 سنة تاكي تعدى سمية مورا لا ديكتاتور تاكي قارناس لي وايو تاكي يا فكاني زوران تريدني سامبل سكرتير
كتغيوانتين يشلاضن يلتا غيوانت يلتا يلا كوميرسا ولاش كوميرسا الصح ولاش البيروات الصح حاشا تيجو حاشا الدغل الكونسير وين قال الكونسير جينيراليزي هي قد يعاود كل سوادة 100% باللي غتعاود سيستم ديمقراطيك لنا سيستم ديمقراطيك إذا قد تبنوض غادي يبنو جلساس ما تسقاشوش إكسويح تاكيا وزميرة هي نكونيس القبايل قبايليين إذا قاغ حاشا سوابك سقسيت ماذا قلت تفهم أين دينا كان حسن فالونسيان تيكلتا كينيا يقوى بيد عنين ول ارتيد لي كومونتير يعرن من نختيد نالتيد قفدق مليح يساجوفت أمشرد أن فغطين زريغ يظلي الجمعة بلي غتقرض الحبس أنت تفضل تقرض الحبس من مثال على العسكري يعني قوينت يوزد 6 7 سوايع أسكمن سمطوسني لابو كانتني نبيل اسماعيل فاني زريغة فوسي الصبحة كيني جرحن توسنت ستانابو كانت ميليتون تسرتيت خدمت تسرتيت تا ميليتون تو بارتي نو الفرو دي فور سوسياليست تفاميل تاكينو الفرو دي فور سوسياليست محسن بالعباس اللي سيدي سيش كاتاوي ديال قزنا ميكي ولكن يرقزنا كيكوينا كاكينا بلا اسماعيل كيا ذا عديد عسكري كيا محسن بالعباس كيا أرغوار وناد قبايل أرغوار كيا ظن منا وظلمنا راه وظن من واحد من 3 سنين يجينا 4 سنين يجي دنيغ نيختي دا شحال يبردان لا لي زاني 90 91 92 الفرود دي فورس سوسياليست كيا لي فافاس كيا نسعين فورس دقيق باري كان اشحال سيكلتي المانيفيستي نتاع ديك 3000 بيرسون في سما ولا فافاس اللي تروحون عندلن وغدا الماء وديقي مليون نسعى على فرصة شي خدمن لي ديريجاني حكي غدا في جورنال شحال سيكلت ليبرا الجيريا عندها الخداع يدنيغ لي فافاس هاكي دي خدعنا كلا غابارتي نيختي ديا كان اشحال تيكل دي تسيكيغ اللي بارتي خدعان دي خدعان رضا لو كان دابا دي خدم التسرتيت سيدي قدا نسا 2 مليون يمغنسن 3 مليون يمغنسن سيدي قساكيا دا تعقد ضاين فورس سيدي قا ديريجان غدا بدا يخدم التسرتيت بارتي وزمرنا راه تنادن تلقى شحال سنايا غنندم البوار يلا شحال ديونا ديسكيدون وغتجين كلش فرين كلش بون زينك تموت إذا كيك الغربان إذا كيك تموت تفرانيت رومين داكيا تموت فرنسا هادشي غناك وخكيسنا لي ساد وخكيسنا راه بلي نتمانيفيستي ورا وخكيسنا راه بلي ونسورغانيز با يجي ياخد ورقاز يخدم يون ورقاز تدرختي دايما مداكلي هو مقرن قدونيت يخدم غلان يخدم مزوغان يخدم جورنال ليبر الجيريا عندها لا نختي دايما نستعيوز غسا علي مسيدي نغنت لي فوايوكيا يطفل الجزائر 59 سنة يسهر ناس موساكيا فرنسا ستيكي الموتيس ومن بعد لي فافاس امدوكاليس لي فافاس كمل ناس المتوسين نخانا جورنالني غير خدمة كنيا إيتورا هاد فغنا المانيفيستين سدون ضربة مدنيا سند في ريال نسن زريغ يظلي الجمعة كان 14 دينا مقامة العاصمة لا كابيتال فغن دي إزارين فغن المانيفيستين
إلا غنصرات بلي غادا فض 20 لابوليس ذاتي 20 بوليسيين بلي غادا قولنا 20 ني إلا قد يفوق 200 300 السيفيل بلي 20 ني غادا الولان إيش كان دفغن 100 سيفيل أدا فنزاسن 50 نغ 100 بوليسيين طلع غزك سنام كي غاديين في لاسنسيا وزان سليم مطرك رقلنا وقنا ندرارين وإلا قيالنا هادو كون دي يقول لك القرآن اللي تليفوات التي الجهة إلا قد فغنا في ديك توسويت وإذا ندي طالعنا كان كطاق ديجا دروس ميتنا ولا فيديو لنا كرا الغشا كان طالعين قلي بالكون سيت خدا سنسان سوارا وسان طالعين القاوي تسدون وكتاقضان وزميرانا تصوبان ناغولا ذويذاك يمكن زرا وكيكيان اكتفنا كتمور 59 سنة هي الزرام ياوا أنا عاونت يوس الجهة كان سموه القبيلة نخدمت ان ديكتاتور انتيليجونت ونضا سنيني 40 سنة أد نتسدد دايما نروحت النازيت في ليزيستوريان في قادي سنن جينيران فرانكو اسبانيون امسيك خدم لا ديكتاتورينس انكارغواريان اسميس اللغ قليزاني 70 خاطر يموت 74 يموت قليزاني 60 دونيت كامل دونيت كامل ادي حضر الموت جويي او سبتمبر تيموران دونيت كامل تروح ناس اسمورتان سبليونا فاكونس شو غادي ندمي مزايريين لي زاني 70 لي زاني 60 عطاسيك تروحون الساكليزي ميغرين كتشمنا تمورت التيار انسيت كيس طوموبيلات سلي 404 باشي كسويحني 404 باشي سكن تعدين تمورت فرنسا الاسبان المروك كتشمن دا الجزائر راسو غادي نضحكون دا في بردان سبليون لي زوتورات تم كيتواخدمن بردان كيتواخدمن لي زوتين تم كيتواخدمن لي بلونجنس تم كيتواخدمن سي ديكتاتور انجينيران فرانكو إذا سقارن نكوني نخدم لي فوايو قبدن ذيك 1962 لي فوايو أمكان خدمني تمورت دي فيغورين في دينا الصفا يتمورتني جانا كان لي كولون فرنسا يجانا كنا 1962 بدلنا الصفة كومبليتمون اوك الرانت تفرماشت تدرغلت تعزوت الصغان الغاشي نسان سكرند الغاشي يتسدوسن لي كلاكات دي قندورنا المزوحو بنتنك القاعة دي شومار المتصوضنا زندرما المتيميط نسن إذن صوضني شومار نسن أمكي بغاما دي سكرند لي كوميرسي تاكلن سكرن دي قاعد يخدم البيروات مستقدرات تجعل تقدر تلحق راه كارديز بغيضك يديفك إيه تورا غاش قبايل أتي قبايليين يا ود تسدر تروك الدولة العدادة تورا أنت سوسي أولا الدولة العدادة وسنسمر راه تنخدم إذا قاد النادي ترقاز راه دينين هادي خمسة الواحد ولاش كاين هكا ولاش وانا راه حركنا كان هكا من هنا راه زويرن وإذا قرا غادي ياكل سنتيم غادي يوقم السومة تيك تم زواروت الروح إذا شريت ساقية الشهر هي اللي وناسيني ولا وين راه تاخذ لا بوليسي إذا جا درمي وين يخدم المير وين إلا قادين لي كوطرول يخدمن يا الصباح إلا قد عديني كاميونان كاميونان ناض الكيران ناض لي فوركو مشطوحين في القاوية غادي 4 5 مدن توران دي مليا كالبلاك ديك غيودا تسولو كاميون ديك وين اتخلص سيب هادي تعدينا في لي كوميرس لي كونترول ديك السومه سكر ديك الميزان قفلات الكوميرس ناس الي قدم البلد وزي ما تخلص
30 سنة 40 سنة هاد السوفغ ديال كازن ذي الخالات تقشيشين راه يخدم على ديميستراسيون راه يخدم الحق نعمل الشكاكية إذا أنا ينون الساقينية الزمر ماذا يسمح ما أطاس إنه يمكن الساقينية شمغ عمرين كومبليان لو كان كثلث سنين هاكي راه قريب أنا وثلث سنين هاكي كميت كوماسي تيجرا ولاكي تيخاقلا السوفغ ديال كازن يتوحبسن أفين يتقارن أفين صراحة أنتعقد داكي غادي نتسدرت 60 70 80 100 بردان دكواس إن شاء الله الحمد لله عندها غير الصوت وهداكي الحمد لله إن شاء الله الحمد لله إن شاء الله وعندها غير الصوت واني دا واني عاد تقيم الشهر نقيم الشهر كامل ما يقول الشهر هاكي سقسي لعبات توري قاعد يقيمنا الشهر كامل دي قضاني مولا سنة 5 سنين أشحال يقزاز سومان سن أشحال تيزاز سومان سلعة عمك أيوا كذا أنا لا يا وكون يهضر بها يا ود نفض كتالو تمتا غينيا يا ود نفض كتالو تمتا غينيا مولاش أقلاغ يونور يزمع ديال الصفايض أقلي تعيش تمورث ماشي بابا جدي وساي غير السومة مي غندالو غاكني لأن الزاد كتالو ديجا الزاد يا وديني ربي كيغد اسمه ولا عادي ثمورث ولا عادي واللي ولا دارمن واللي ولا دين سلمان إيه إذا غاد نفغص شوش مشوش كراكون ديال لو قبايلي إذا قد يفغ بلي غنخدمت لا ديكتاتور يفهمن أدنينا كاكي لا ديكتاتور يفهمن لا ديكتاتور انتيليجونت لا ديكتاتور راه يخدمن أي لا عادي إيو قبايلي تندا يبغو يدير أندا يبغو يدير وقبايليني لا ديكتاتور نتموت القبايل راه سيخمن القيمة أما إلا كندا نا قلاند قلنا قلاشينا ندا يبغو يدير هذا سخمن القيمة أنو غيكسوي حتى النير انجينير فرانكو ولاش واش نقدر على ولاش واش نقدر على الدنيا زرانا مكي يقبنا تمورتيس مكي تيخدم مكي الصغر الراويس الموتيس كان لينتان لا ريبوبليك اسبانيون تورا يونور تيساير دا عجب لا ليبرتي غيسعاد اتان اسبان ماتنا تمورتي لان فيدرال لي باسك لي كاتالون لا ريبوبليكان لي سوس شراي لان دا بارتي اتان لاسبان كلا تيمي قارن لا ديموكراسي مي كراسي جينيرال فرانكو يخمنا ديكتاتور انتيليجونت نكوني تورا ما نتسدو نتعقد بلا نخدم لا ديموكراسي سورة تموت القبايل مازالو الصوضرة أو نديني الصح كي تخمم غا كي طلايغ إذا قاغا نسعو ثموان نيل 60% لي ديموكرات أم يرقز النغم الخداثنا إذا قندي باس 60% القبايل القبايليين باللي قلان غير ما ديموكرات خاطر ديموكراتي ماشي تكتب كان كاين الديمقراطي بوبيلير نكوني 90% سينا راه ميم با دا شو تقدر انت كان قموش ديمقراطيه مي و تخدم انت وتسينا راه شكون سينا راه يونكا الحاجه وتسينا راه مقار خدمه سايني أين راه يحفظ أين راه يسينا كنداسهم كي راه يخدم خدم فلاس الحق عن ديكتاتور العادي عن ديكتاتور انتيليجونس إكزرانا مكرا ديسكال القومينس ولا وينا دينيا حسن الساقينيا أقلاغ ال 15 ماي
2021 تخميمي ومقران يروح على يقدي يتوحبسن ذك البطل ميتي كلتني مرض فام وتفغ 30 سنة يون كان أدروح مالا وحدة غنفان أثني دافع مزوانا وين هادي كان أسد من الثران إلا قيمة راه تفهم بسيكلت أما كولا بتزيزوا ما راه يكرا ديالك يتفقى بسيكلت ولكن هادو ما دافع معي 20 لا بوليس الزيتون 40 لا بوليس أدفع نوال في مدن تو سويت إنو نارا يرودن ماشي تكون وين ما بغا ما تمانيفيستيم نامولاش نيختي ديك انت كنت نقالك لي فيديو يا التدار تتفقن يا الجماعة الزات لي كل انسان الاستاد انسان الزخل الجوامع انسان الدمني ما كرويني لانق الجوامع هضرني قاد السن ذا شو المعنى القيمة تمطو ذا شو المعنى القيمة قشيش ذا شو المعنى القيمة قمغار ذا شو القيمة ذا شو الدنيث ذا شو الحق نفهم في حالة روح لا العاصمة تجد قناك العاصمة نغاد هرش مدينة انت مقرانين تسوي في الدخل ذاك دوزنك في الدخل كتودرين زخل تودرين ميمتى دارت هذيك ربي 20 خمن ادفعنا 20 خمن سوارا ونسنس مغارين نسنس اثقي من حاجة قدي لانك سبيطرات ودن صغارا يشفوك فران غتعقب ما في نحبس نوان إلا قد فغن فوالا سيكلتا غينيا أماكني يفخي العقل هي سلامي وين قارو الشقاغي يوراو تدارتي وين دارو دا قلما تدار قلما أكن ملان أقششت أمغارث إذوراري سي بردانيس السلم غاك ولا سنيوني وين هذا السن مسكل تاكيا حسنا كيا يروح زيك سنت الساعة من الحق ما نمتيد هي أون دينيغ تنميرت وزاري غارك واش ورد شاهدة كالنس لا فيديو وزاري غارا ما تفوك ناغ دايا ماذا قلا وتسلي مارا غير هادو ريقيا انقورا سامحتيين السلامة في فاميلتي ومقارا في فاميلتي تسارتيس لا فافاس أرسكلت نيضين أديني غير الكوراج أي مغناسا الماك الكوراج أرسكلت نيضين إن شاء الله.